السلام عليكم. في هذا الابيزود هذا نطرقوا ليستيماسيون بونكتوين بعد ما خدمنا ليستيماسيون با انترفال في لي زيبيزود اللي قبل. دابا ندوزو ليستيماسيون بونكتويل. اشنو كتعني هاد ليستيماسيون بونكتويل؟ هو كنستيميو داك البارامتر سوا لا موين دو لا بوبولاسيون سوا لا فاريانس دو لا بوبولاسيون سوا لا بروبورسيون دو لا بوبولاسيون باغ اون سول فالور. باغ كونتر ليستيماسيون باغ انترفال، ليستيماسيون باغ انترفال كنستيميو داك البارامتر في واحد الانترفال، في واحد المجال. في l'estimation ponctuelle كاين 3 بارتي. كاين l'estimation ponctuelle de la moyenne m، وكاين l'estimation ponctuelle de la variance de la population، وكاين l'estimation ponctuelle de la proportion. في هذا الابيزود هذا نخدموا l'estimation ponctuelle de la moyenne m. كنقولوا x bar est un estimateur sans biais باش نبينوا بان x bar بانه estimateur sans biais. Nous en démonstration. Il faut montrer que l'espérance de x bar est égale à m. X bar العلاقة ديالها هي la somme de xi sur n. غنجيو هنا غنديرو l'espérance، غنعاودو x bar بلا فورمول ديالو، غتولي l'espérance ديال la somme de xi sur n. هادي شناهي؟ راه هي l'espérance ديال 1 sur n fois la somme de xi. شنو غنديرو غنخرجو 1 sur n fois la somme على برا، غتولي 1 sur n fois la somme ديال l'espérance de xi. حنا كنعرفو واحد لا سوم ديال واحد العدد هو n في هذاك العدد، كيف ما قلنا هنا 1 sur n. هاد لا سوم غنعوضوها، قالك لا سوم دو اكس اي، يعني اكس اي بلس اكس اي بلس اكس اكس سيتيرا جوسكا اكس اي انديس ان. حنا كيف ما قلت لكم لا سوم ديال واحد العدد هو ان في هذاك العدد، دونك غنجيو نديرو 1 sur n فوا n في ليسبيرونس ديال اكس اي. غنختازلو n مع n، غتولي لينا اكس ليسبيرونس دو اكس بار est égal l'espérance de xi. وحنا كنعرفوا بان l'espérance de xi est égal à m، انه راه l'espérance de x bar كتساوي l'espérance de xi، دونك l'espérance de x bar est égal à m. حنا بينا الديمونستراسيون. من بعد ما بينا كنقولوا بان x bar est un estimateur sans biais de m. x bar من بعد خصنا نبينو x bar est un estimateur convergent de m. Il faut montrer que la variance de x bar est égale la variance de la population sur n. حنا كنعرفو كيف ما قلنا x bar لا فورمول ديالو هو la somme de xi sur n، دونك كنعوضو x bar بلا فورمول ديالو تولي la variance ديال la somme de xi sur n. كيف ما قلنا نخرجو 1 sur n نفس الطريقة اللي درنا 1 sur n فوا لا سوم على برا، غتولي اي حقه اي عدد خرجناه من وسط لا فاريونس كيترفع او كاري، يعني هذا او كاري، يعني غتولي 1 sur n 2 او كاري. واحد او كاري راه هو واحد، تبقى لنا لتحت في المقام تولي n او كاري فوا لا سوم ديال لا فاريونس دو اكس اي. حنا كيف ما قلنا لا سوم ديال واحد العدد راه هو ان في هذاك العدد، عندنا هنا لا سوم دو فاريونس دو اكس اي هو ان فوا لا فاريونس دو اكس اي. غنختازلو ان مع ان تولي تبقى لينا 1 sur n فوا لا فاريونس دو اكس اي اللي هي لا فاريونس دو اكس اي sur n. وشنو هي لا فاريونس ديال اكس اي؟ هي لا فاريونس دو لا بوبولاسيون. حنا بينا بان لا فاريونس دو اكس باي ايغال لا فاريونس دو لا بوبولاسيون sur n. من بعد غتكتبو la limite n, la limite de la variance de x bar lorsque n tend vers l'infini est égale la limite. نعوضو la variance de x bar بالعلاقة ديالها اللي بينا la limite lorsque n tend vers l'infini de la variance au carré de la population sur la variance de la population sur يا ربي ماشي racine de n sur n، كاين واحد خطأ sur n est égal à 0.
من بعد ما بينا بانه سون بي في لابارتي 1 وبينا بانه كونفيرجون في لابارتي 2، شنو كنقول ابارتيغ دو 1 et 2 on dit que x bar est un estimateur correct. بما انه correct donc il est efficace de n. يعني يقدر يقول لكم في لا كيسيون montrer que x bar est un estimateur correct de m. شنو غديروا؟ غتبينوا بانه son biais est convergent بهذه الطريقه. الا قال لكم montrer que x bar est un estimateur efficace، عرفوا غتبينوا بانه son biais est convergent. بما انه son biais convergent راه اوتوماتيكمون راه كوريكت. اما الا قال لكم montrer que x bar est un estimateur convergent، غتبينوا غير son biais au convergent. اما الا قال لكم montrer que x bar est un estimateur son biais، غتبينوا غير هاد الديمونستراسيون بان l'espérance de x bar est égale à m على حسب لا كيسيون. بغيت نشرح لكم غير المغزى ديالها. الا كان son biais est convergent راه كوريكت وراه افيكاس. هادشي بالنسبه لا موين ام. كنتمنى تكونوا فهمتوا اشنو كتعني ليستيماسيون بونكتيال ديال ام، كيفاش كنبينوها. اللي فهم يدير لايك، اللي ما فهمش يخلي لي الاشكال ديالو في كومونتير. وما تنساوناش بالدعاء وما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع لي زيتيديون اللي مازال عندهم اشكال في هذا الموديول هذا، واللي مازال ما تابوناش تابونا معنا في لاشين حيت مازال غنطوروا من هنا لقدام. وفي امان الله في لي زيبيزود اللي من بعد غنطرقوا ليستيماسيون بونكتيال de la variance ou l'estimation ponctuelle de la proportion من بعد ما غنديروا شي اكزرسيس من ليكزام، من شي اكزام قديم ولا من تيدي، باش نشرحوا فيه، باش نطبقوا فيه هادشي اللي شرحنا في هاد ليبيزود ديال ليستيماسيون بونكتيال دو لا موين ام. في امان الله.